السلام عليكم. العقل الباطن ديالك عنده واحد القدرة خيالية، هو اللي كيعطيك الإلهام وكيرشدك، هو اللي كيفكرك بالسميات والحقائق والمشاهد اللي مخزنة في الذاكرة ديالك، هو النيت اللي مسير دقات قلبك والدورة الدموية ومنظم لعملية الهضم والامتصاص. فاش كتاكل طريف ديال الخبز، العقل الباطن هو اللي كيحولو الخلايا وعضلات ودم وعظم، وهاد العملية معقدة بزاف وبعيدة كاع البعد على الفهم ديال أذكى الناس. العقل الباطن هو اللي متحكم في كاع الوظائف الحيوية ديال الذات ديالك وعارف الحلول لكاع المشاكل ديالك. العقل الباطن ما كينعسش ابدا وما كيرتاحش، ديما خدام وكيدير خدمته، وتقدر تكتشف هاد القدرة ديالو باش يصنع المعجزات غير الا كنتي واضح معاه. قبل ما تنعس نيشان قول بصراحة شنو باغي تحقق بالضبط. غادي تفرح فاش تكتشف ان القوى اللي في الداخل ديالك بدات كتحرر تلقائيا باش توصلك النتيجة اللي كتمناها. العقل الباطن هو المنبع ديال الحكمة والقوة اللي كتحطك في اعلى مستويات الكفاءة، هو نفس القوة اللي كتخلي العالم يدور والكواكب في بلاصتها والشمس كتشرق كل نهار، هو اللي كيعطيك الافكار الواعرة والطموحات، وهو اللي كيخليك تبغي تساعد الناس اللي دايرين بيك. بفضل هذا العقل الباطن قدر شكسبير انه ينقل حقائق كبيرة كانت مخبية على الانسان العادي في وقته، وبفضله نيت قدر النحات اليوناني فيدياس انه يتعلم الفن والمهارة ديالو باش يجسد الجمال والنظام والتناسق في الأحجام باستعمال الرخام والبرونز. العقل الباطن هو واحد العين أو منبع ما كينشفش منه كياخدو كاع الفنانين والعلماء الكبار والعباقرة القوة ديالهم المذهلة. ما كانت أفكارك والمعتقدات والنظريات والمبادئ اللي كتكتبها، يعني اللي كترسخها في بالك وكتدخلها لعقلك الباطن، غادي تأثر فيه وغادي تولي واقع كتعيشو في الظروف والأحوال والأحداث الواقعية ديالك. داكشي اللي كتكتبو لداخل غادي تجربو تعيشو على برا. حياتك عندها جوج جوانب، جانب ظاهري وجانب باطني، جانب كيتشاف وكيشوفوه الناس وجانب مخبي. الفكرة والتطبيق ديالها نعطيها لك دابا. قشرة المخ ديالك كتستقبل الفكرة على شكل نبضات عصبية، وهاد القشرة هي العضو الجسدي ديال العقل الواعي. غير كيقبل عقلك الواعي الفكرة وكيتشربها تماما وكتدوز للأجزاء الأخرى ديال الدماغ، وتماك فين كتحول شي حاجة ملموسة وكتولي حقيقة في تجربة حياتك. وكيف ما قلنا قبل، العقل الباطن ديالك ما كيتناقش وما كيجادلش، هو غير كينفذ الأوامر، وداكشي اللي طلبت منه وداكشي اللي طبعتيه فيه. هو كيقبل الحكم ديالك والنتيجة النهائية اللي وصل لها عقلك الواعي كأنها أمر واقع ومفروغ منه. هادشي كيتسمى بحال إلا كتألف كتاب حياتك، حيت الأفكار ديالك كتحول لتجارب كتعيشها. وكيف ما قال الفيلسوف الأمريكي رالف والدو إميرسون، الإنسان هو داكشي اللي كيبقى يفكر فيه النهار كامل، داكشي اللي كيطبع في عقلك الباطن كيبان على برا. هادشي اللي قال عالم النفس الأمريكي ويليام جيمس، بأن القوة اللي كتحرك العالم كاينة في عقلك الباطن. العقل الباطن ديالك فيه واحد الذكاء وحكمة ما عندها حدود، كيتغذى من منابع مخبية وكيتسمى قانون الحياة. أي حاجة طبعتيها فيه غادي يدير مجهود جبار باش يحققها ويردها واقع ملموس. داكشي علاش خاصك تحرص باش تطبع فيه غير الأفكار الصحيحة واللي كتبني الإيجابية ديالك. كاين الفوضى وتمارة في العالم حيت بزاف ديال الناس ما فاهمينش التفاعل اللي كاين بين العقل الباطن والعقل الواعي. فاش كيخدموا هاد الجوج مع بعضياتهم بانسجام واتفاق، وفي نفس الوقت تما فين كتحصل على السعادة السلامة والراحة الأبدية، وما غادي يكون لا مرض لا مشاكل إلا خدم العقل الواعي والعقل الباطن بهدوء وانسجام. في العالم القديم كان واحد العراف عظيم ومشهور بزاف سميتو هيرمس. فاش فتحوا القبر ديالو من بعد قرون على الموت ديالو، الناس اللي كانوا باغيين يكتشفوا حكمة القدماء كانوا كيتسناو بالشوق ودهشة كبيرة
حيت كان كيتقال بلي السر الاعظم ديال كاع العصور كاين في داك القبر. وفعلا السر كان هو كيف ما الداخل كيكون البرا، وكيف ما الظاهر كيكون الباطن. او بعبارة اخرى، اي حاجة خلات اثر او انطباع في العقل الباطن ديالك كتحول للواقع، واي حاجة كتحس بها من اعماقك بلي راها صحيحة كتبان في التجارب ديالك والاحداث والظروف اللي دايرة بيك. هادشي هو اللي نادوا به كبار الفلاسفة والقادة عبر العصور. الحركة والشعور خصهم يكونوا متوازنين. داكشي اللي كاين في السماء يعني في عقلك هو اللي كاين يبان في الارض، يعني في الجسد والبيئة ديالك. وهذا هو قانون الحياة الكبير. غادي تكتشف في كاع الحياة وكاع الجوانب ديالها ديال الطبيعة قانون الفعل ورد الفعل، وقانون السكون والحركة. خاص هاد الجوج يكونوا متوازنين باش يتحقق الاتزان والانسجام في حياتك. انت جيتي لهذا العالم باش تخلي طاقة الحياة والمبادئ ديالها تدفق من خلالك بانسجام متناغم. وخاص داكشي اللي كيدخل لداخل يعني الافكار يكون كيساوي داكشي اللي كيخرج منك الافعال. كاع الاحباطات اللي كتحس بها هي نتيجة ديال رغبات باغيها وما تحققاتش. الا فكرتي بطريقة سلبية وهدامة وفاسدة، هاد الافكار كتولد عندك مشاعر خايبة اللي خاصها تخرج لبرا باي طريقة. وحيت هاد المشاعر طبيعتها سلبية فهي ديما كتبان على شكل قروحات ومشاكل في القلب وتوتر وقلق. شنو هي الفكرة والشعور ديالك على راسك دابا؟ راه كل جزء فيك يعبر على ديك الفكرة. الحيوية ديالك، حالتك الجسدية، المادية، أصدقائك ووضعيتك الاجتماعية، هادشي كامل هو مجرد انعكاس للفكرة اللي عندك على راسك. وهذا هو المعنى الحقيقي داكشي اللي كيطبع في عقلك الباطن وكيخرج للوجود في كاع مراحل حياتك. حنا اللي كنضروا راسنا بهاد الافكار السلبيه اللي كنخبيو في الداخل ديالنا. شحال من مره اديتي فيها راسك بسبب الغضب، الخوف والغيره ولا الرغبه في الانتقام؟ هادشي راه بحال السموم اللي كتدخل لعقلك الباطن. انت ما تزاديتيش بهاد التوجهات السلبيه. داكشي علاش خاصك تغذي عقلك الباطن بافكار بناءه وايجابيه. سواء كنتي فايق ولا غارق في النعاس العميق، العقل الباطن ديالك كيدير واحد الخدمة اللي ما كيعياش منها وما كيحبسش. هو اللي متحكم في كاع الوظائف الحيوية ديال الجسد ديالك بلا ما يحتاج لمساعدة من العقل الواعي. على سبيل المثال، فاش كتكون ناعس قلبك كيبقى خدام بالدقات ديالو بشكل منتظم، والعضلات ديالك والحجاب الحاجز ما كيحبسوش على ضخ الهواء للرئة، وعمليتي الشهيق والزفير ديما خدامة. العقل الباطن هو اللي كيخلي الوظائف والخلايا ديالك تبدل ثاني اكسيد الكربون بالاكسجين النقي اللي كيحتاجو اجهزة الذات باش يخدموا. العقل الباطن هو اللي كيسير كاع هاد الوظائف، عمليات الهضم وافرازات الغدد والعمليات الاخرى المعقدة والعجيبة اللي كتوقع في الذات ديالك. وهذا الشيء كامل كيوقع سواء كنتي فايق ولا ناعس. ولكن تخيل معايا الا بزو عليك تسير هاد العمليات ديال الجسم غير بعقلك الواعي، اكيد غادي تفشل وتقدر تموت دغيا، حيت هاد العمليات معقدة ومشابكة بزاف. مثلا جهاز تنشيط القلب والرئة اللي كيستعملوه في عمليات القلب المفتوح كيتعتبر من عجائب التكنولوجيا الحديثة. ولكن داكشي اللي كيديرو هاد الجهاز كيبقى بسيط بزاف مقارنة من داكشي اللي كيديرو العقل الباطن ديالك 24 ساعة في النهار وطول حياتك. نفترضوا انك قطعتي المحيط بواحد الطيارة اللي السرعة ديالها كتفوق سرعة الصوت، ودخلتي لبلاصة الشيفور يعني حجرة القيادة. اكيد ما غاديش تعرف كيفاش تسوق ديك الطيارة، ولكن سهل عليك تشوش على الطيار وتخلق ليه مشكلة. بنفس الطريقة العقل الواعي ما كيقدرش يسير الذات ديالك، ولكن يقدر يعرقل الخدمة ديال العقل الباطن. بزاف ديال المرات العقل الواعي كيدخل في الايقاع الطبيعي ديال القلب والرئة والمعدة والامعاء بسبب التفكير المقلق والمضطرب وبسبب الخوف والاحباط. الطب مؤخرا بدا كيعترف بالعلاقة ما بين القلق والاضطراب وما بين بزاف ديال الامراض، والسبب هو ان هذه الانماط السلبية ديال التفكير كتدخل في الخدمة ديال العقل الباطن اللي المفروض تكون عادة
غادية بانسجام وسلاسة. فاش كتحس براسك مشوش ذهنيا وجسديا، احسن حاجة ديرها هي الترخاء وتبعد على داك الشيء اللي مبرصدك، وتحبس التفكير في اي حاجة. هضر مع عقلك الباطن وقول له ياخذ المسؤولية باش ينظم الامور بهدوء وانسجام. تما غادي تلقى بلي كاع الوظائف ديالك رجعات للحالة ديالها الطبيعية،